هاي سحاره، دير بالكم منها. يعني لو ام تغريد لو قبس لو سحاره. تفضل بعد اخوك، ايش رايده؟ اخ مرض. اريد اطلب منكم طلب بسيط وتردوا انطيكم اياه. ايش تردين؟ احكي. قبل يومين اجتكم جنازه مال طفل، اريد القماط مالته. يعني هي ملابس مال اطفال، ما تقولي لي شو تسوين بيها هجمات البيوت. كنت شنو انت؟ اول مرة اشوف بشر ما يندل حلقة. هاي طيبة. انت اسكت، خل اكمل. اريد بعد الصابونه والليفه اللي غسلتوا بيها الطفل. ايش تردون انطيكم، ولا حد يفك حلقة. وذا ما اعطيتك ايش تردينه، شو تسوي؟ اخليكم ما تعرفون راسكم من رجليكم، ومستشفيات الدنيا كلها ما تلحق على امراضكم. خالو روحي من النار رحمه الوالدة وكفينا شرك، هو مغتسل شو مفتحين مول حتى تخلينا ما نعرف راسنا من رجلنا، وهذا بلا شيء كش ما يفتح. يعني ما تنطوني اللي اريده. لو تموتين نجوم الظهر تلزمينها بيدك وما اعطيك تردينه. تردين تفلشين بيوت العالم؟ انتم اللي جبتوها لروحكم، مستقبل الجاي. خاله ما تكفينا شرك، هاك هاي فلوس وتوكلي منا. ليش تصير لوقي؟ من شو وقت خالتك سحاره؟ وانت عايز فلوس. انت ابو شعر طول الصور ما اقدر ادنك. صار خاله الدلالين، بس شنو كفينا شرك؟ يا الله. ارجع محمد، خليه تجيبها. شو السالفة اخويا؟ هو سواره شيله وانطه اياه. هاي سويت للولد، الله لا يوفقك. خرب شرفك، هاي سويتي. مصطفى ارجع، لا تمد ايدك على مرة. انت ما شفت ايش سوت لمحمد؟ تربينا وتعلمنا ايدنا ما تنمد على مرة حتى لو شو تسوي. محمد محمد فيك شيء؟ لا ما ابي شيء. سويت لك شيء؟ يلا قوم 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 قوم. هسه مو قال لك اخوي لا تروح اليه، اقعد يلا. اقول لك اخوي هاي سحاره وين بيتهم؟ شو ما شايف، اول مرة اشوفه. هاي ما حد يعرف بيتهم وين، تجي وتختفي فجأة. زين ليش هيك انت خفت مني ما حذرتنا من عندها وما خليت محمد يتقرب لها؟ هاي سحارة خطرة ومرضت هواي عالم وهجمت بيوت، طلقت نسوان وفرقت عالم وخلت اخو يقتل اخوه. والله تريد الصراحة انا ما امن بالسحر وهاي السوالف التعبانة. السحر انذكر بالقرآن، امنت لو ما امنت. محمد حبيبي بيك شيء؟ متاكد انه انت ما بيك شيء؟ اقوم اخذك ترتاح جوا؟ لا ما ابي شيء. اقوم اطب جوا اتمدد شوية. محمد اقوم وياك حبيبي؟ لا لا. محمد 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 محمد.